شحال كانت غادا هاد الطوموبيل من تشدات هاد التصويره؟ اللي ما عرفش غيقول ما عرفتش لا غناشط، اللي ما عرفش كاع غيقول السرعه كتساوي المسافه على الوقت، لا فيتيس ايت ايغال لا ديستونس سور لو طون. وهذه قاعده كلاسيكيه ما كاينش اللي ما عرفهاش. ولكن المشكل هو ان الطوموبيله في التصويره ما تتحركش، يعني ما كاينه حتى شي حاجه تدل على المسافه، والتصويره ما هي الا لقطه تتشد في لحظه من الزمن محدده، يعني كذلك حتى شي حاجه ما تدل على الوقت. وبالتالي ما غنقدرش نجاوب على السؤال ديالي، واللي قالوا ما عرفش عندهم الحق، يعني ما كنتش غناشط. ولكن ماذا لو قلت لك انه بعد دقيقه من الوقت اللي تشدات فيه ديك التصويره الطوموبيله زادت 1 كيلومتر؟ هنايا عاد تقدر تستعمل القاعدة اللي قبل باش تعرف ان الفيتاس اللي كانت غادا به هو 1 كيلومتر في الدقيقة او 60 كيلومتر في الساعة. ولكن واش انا متأكد ان الطوموبيلة كانت غادا بنفس السرعة في ديك الدقيقة كاملة؟ ما يمكنش، ضروري ما غتكون كسيرات ونقصت الفيتاس بزاف د المرات اثناء ديك الدقيقة، بل واكثر من هذا، اصلا ما عندك حتى شي فكرة على بشحال الطوموبيلة كانت غادا منين بدينا تنحسبوا ديك الدقيقة. وهذا يعني ان القاعدة اللي استعملناها حتى دابا غير دقيقة، فما خصناش نكتبوا غير السرعة تساوي، ولكن خصنا نكتبوا السرعة المتوسطة تساوي لا فيتيس موين، لحقاش هاد القاعدة تتحسب لك السرعة المتوسطة فقط. يعني الا حسبتي كاع دوك الفترات اللي كسرات فيهم الطوموبيل ونقصات فيهم الفيتاس في ديك الدقيقة غتلقى المتوسط هو 60 كيلومتر في الساعة. دابا زدت وقلت لك ان الطوموبيله قطعت 250 متر او 0.25 كيلومتر اول 10 ديال الثواني، يعني تقدر تستعمل ديك القاعده باش تعرف ان السرعه المتوسطه ديال الطوموبيل في اول 10 ديال الثواني كانت هي 1.5 كيلومتر في الدقيقه او 90 كيلومتر في الساعه. ولحقاش نقصنا الفتره الزمنيه هادشي عاونا اكثر نحددوا السرعه المتوسطه في واحد المسافه اقصر. ولكن حتى في ديك 10 ديال الثواني الطوموبيله قادره تغير من الفيتاس ديالها فيها، زائد حنا ما عارفينش اصلا بشحال كانت غادا في البدايه ديال ديك الفتره الزمنيه، واللي غالبا ما غتكون قريبه من 90 كيلومتر في الساعه، لحقاش صعيب على الطوموبيله تغير الفيتاس ديالها بشكل كبير في ظرف 10 ديال الثواني. دونك غيكون من الافضل اننا نزيدوا نقصوا الفتره الزمنيه ونحاولوا نعرفوا بشحال كانت الطوموبيله غادا في اول ثانيه من بعد ما تشدات التصويره. وتيقني حتى ديك الثانيه ما غتكونش كافيه، لحقاش الطوموبيل قادره تغير الفيتاس ديالها في اقل من ثانيه، يعني خصنا ناخذ فتره زمنيه اقل حتى من الثانيه. الا كنتي حاس اننا غاديين وتنقربوا للزيرو، يعني النهايه لا ليميت، فانت راك معلم. الا ما كنتيش فاهم شنو كنديروا هنايا تسنى الحلقات الجايين وغتبان لك الصوره كامله. ولكن قبل ما نكملوا القصه ديالنا تيخصني نشرح شنو هي السرعه المتجهيه، لو فيكتور فيتيس او الفيلوسيتي، وهذا الشيء اللي غندير في الحلقه الجايه ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.